سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في ماي شانل نهى ستايلز. اليوم جيتكم فيديو مختلف ولكن مهم بزاف. غادي نهضروا على كيفاش تقدري تزيدي في الوزن ديالك بطريقه صحيه وامنه، وغنعطيكم رائحه ديال المأكولات اللي غتعاونكم كذلك، وغادي نعرفوا شنو هي الاخطاء اللي ممكن تكون كتمنعك باش توصلي للوزن اللي بغيتي. دونك بلا ما نطول عليكم ويلا نبداو. واول حاجه غادي نبارطاجي معكم واحد الوصفه اللي بنينه، المكونات ديالها ساهلين ودغيا تقدروا تقادوها، واكيد النتائج ديالها مضمونه، غادي تعطيك واحد لاطاي واعره. دونك اول حاجه غتاخدي شويه د الكاوكاو، شويه الزنجلان، يكونوا نفس الكميه، غادي تحمريهم مزيان وغادي تحيدي الكاوكاو القشره ديالو، من بعد غادي تطحنيهم مزيان، ديروهم في بواط واحتفظي بيهم. حاولي بعد ما ديريش كونتيتي اللي كبيره، ديري شويه حتى تسالى لك الكميه ومن بعد تزيدي. المهم غتبقاي تاخدي 2 معالق من هذا الخليط وتخلطيهم مع بيرلي، وغادي تاكلي الوصفه ملي تبغي تنعسي. اكيد ضروري تكوني تعشيتي، حاولي تداومي على هذه الوصفه حتى تشوفي النتيجه وتاكدي انها غادي تعطيك نتائج مبهره، وراها كتزيد غير في المناطق الانثويه. غادي ندوزو دابا لتاني وصفه، وحتى هي ساهله. هاد الوصفه غادي ديريها حتى هي بالليل من مورا العشاء. دونك اختاري بين هاد الوصفه ولا الوصفه اللي عطيتك قبل. غتاخدي بطاطا مسلوقه متوسطه، غديري معاها 2 فرماجات ومعلقه كبيره ديال الحلبه مطحونه. خلطوا كل شيء وكلوها. عرفتوا هاد الوصفه بزاف اللي كنعرف جربوها فنه، ومن غير انها كتغلط كتفتح الشهيه، في حاله الا كنتو كتشوفوا راسكم ما كتقدروش تاكلوا. غير بزوها على راسكم واحد اليومين الاولى ومن بعد غادي توليو تاكلوا مزيان. ودابا غادي نبارطاجي معكم عصير اللي ساهل حتى هو. غتحتاجوا فيه بنانه ونص حبه د لافوكا، 5 د الحبات ديال التمر، مع كاس ديال الحليب. طحنوا كل شيء وشربوه في الفطور. هاد العصير كيجي بنين بزاف، والمكونات ديالو كلها غنيه بالسعرات الحراريه وبالفيتامينات. غادي يعجبك وفي نفس الوقت غادي يعطيك النتيجه اللي كتحلمي بها. وندوزو دابا لتاني عصير. غادي تاخدو 2 بيرلي زائد 3 د المعالق كبار من الشوفان وبنانه، غتزيدوا عليهم واحد المعلقه من زنجلان مطحون ومعلقه ديال العسل، شويه ديال الكاوكاو وشويه ديال الاكاجو ولا اي مكسرات عندكم. غادي تطحنوا كل شيء، والا جاكم الخليط عاقد بزاف زيدوا شويه د الحليب. غادي تشربي هاد العصير مرة في النهار، حتى هو غني بالدهون الصحية وغادي يزيدك في الوزن. اللي غادي نقول لكم وحاولوا تكثروا من الأطعمة اللي كتزيد في الوزن وغنية بالسعرات الحرارية، بحال المكسرات، اللوز والكركاع والاكاجو الى اخره، وحتى الفواكه الجافة بحال الزبيب. خذوا لافوكا، الفخوماج، الشوفان، الروز، البطاطا، تمر، واكيد حتى اللحوم، الدجاج والحوت والبيض الى اخره. لائحه طويله. هادشي كله مفيد، غادي ينفعكم وغادي يخليكم تغلظوا بالزربه. الروتين ديالك اليومي هو الاساس. حاولي تاكلي 5 د الوجبات في النهار، يعني 3 د الوجبات رئيسيه وزيدي معاهم 2 ديال الوجبات خفيفه بين الفطور والغداء وبين الغداء والعشاء. مثلا في الفطور تقدري تشربي العصير اللي وريتك، وفي الغداء كلي وجبه غنيه بالبروتينات مع الخضر. ديري زبده الفول السوداني مع الخبز كوجبه خفيفه. المهم هو الاستمراريه. اما عن الاخطاء اللي كتمنعك من انك تزيدي في الوزن، هي انك تقدري تكوني مره كتفوتي الوجبات. مثلا ما كتقدريش تفطري في الصباح بكري وكتخلي حتى الوقت الغداء عاد كتغداي، اولا ما كتعشيش، اولا كتلهي مع شي حاجه مثلا القرايه، وفاش كيوصل وقت الغداء كتخلي حتى العشيه ولا قريب الليل عاد كتاكلي. ما هادشي غلط، بزاف ديال الناس كيوقعوا فيه. من الافضل انك تحاولي ما تشربيش الماء قبل الماكله، خلي حتى تكملي الماكله ديالك باش هكذا ما تفقديش الشهيه وما يتقلش لك الماء على المعده. اخر نصيحه غادي نعطيك، الا كنتي ضعيفه بزاف حاولي انك ديري لو ماكسيموم بوسيبل ديال الوصفات اللي عطيتك. سينو الا كنتي باغا تزيدي غير في المناطق الانثويه، غادي نقول لك يفضل انك وانتي كتاكلي في هذه الوصفه حاولي انك ديري حتى حركات رياضيه اللي غتخليك ما تغلطيش من مناطق غير مرغوب فيها. غادي نخلي لك فيديو فيه حركات زوينه غتحاولي تبعي وديري نظام لراسك. هاد الحركات على قبل باش ما تكونش عندك الكرش وتخسر لك لاطاي ديالك.
وصافي هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. إلا وصلتي حتى الآخر كنبغي نقولك شكرا على وقتك واستماعك، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد النصائح والوصفات. إلا كانت عندك شي تجربة خاصة مع الزيادة في الوزن شاركيها معنا في لي كومونتير، وإلا عجبك الفيديو شاركيه مع صحاباتك. نتلاقاو في فيديو جاي، سلامة.